الجو الهولندي غير شكل، هدوء، جو غيوم. شعري صار بده حلاقة، مثل ما كنتوا شايفين يمكن اروح على حلاقة اليوم. اجوانا كتير حلوة، احلى من فرنسا، بتحسوها لعبة كلياتها هولندا. عم اصوركم vlog تيك توك بنفس الوقت، فاللي بده vlog قصير يروح على التيك توك، اللي بده vlog طويل يضل هون باليوتيوب. طبعا هلا وصلت على السوق، مثل ما كنتوا شايفين ورد في كل مكان، شيء جميل. هاي حيطان، وين ما رحت بتلاقي ورد. ميو ميو. okay هذا هلا يمكن اروح احلق بعد شوي. okay قعدت تحت شجرة مثل ما كنتوا شايفين، بس حاسس اني رح تجينا قذيفة من فوق، ليش ما حد يسألني. طب نمت ودشرتيني بحالي، شو بدي اسوي لحالي؟ في ايه سليني؟ ويا جماعة شوفوا هالكلب ما صغروا، شو هاد؟ طبعا مقومة، ليش نمت ودشرتيني لحالي؟ وانت قلبك قاسي قوي. جعل نوم العوافي حبيبي الحافي. لا لابسي بوط. انتبهت انه عندهم نسبة كبيرة من الإعاقة، يعني الشخص ماشي بيكون معه عرباي، والعرباي فيها شخص معاق، يعني يمكن هاي خامس عرباي بشوفها فيها شخص معاق. ما بقول غير الله يشفينا. مثل ما كنتوا شايفين هاي كمان سادس وحدة. wow حلوة هاي الكنيسة، شوفها حبيت، مناظر جدا جميلة. طبعا هذا سوق كبير، اوقات بيحطوا هون تبسيط نص الساحة، بس هلا حاليا فاضي. عبيان بسكليتات، عبيان، اكثر شيء عندهم بسكليتات. طبعا شوفوا شو لقيت، مصاري، مصاري ملزقة. شباب اجا الزون، هوف انا كتير مشوب، ربي ربي الستر. شوفوا لقيت هون قفولي، هدول اسمه ستة وصعب. ليكو كنت مارق ولا لقيت هدول كلياتهم عم يسلموا علي. هلا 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 بالشباب، هلا بالشباب، هلا والله هلا والله، شكرا شكرا. ليكو حتى هون فوق، what the hell. تعال ناكل كبي. طبعا جيت اشتري شروط السباحة، هذا حلون لقيته الزهرة مثل ما كنتوا شايفين، اسود عندي، زهرة احلى شيء لقيته من الاخر. وراح اجيب هذا البنطلون كمان، هذا البنطلون فوق كنزي بيطلع nice. ستايلات هالمحل كتير حلوين عن جد، حبيت. لسه في الوان للشروطة بس هذا حلو حبيته الزهرة. okay هلا اخذت موعد عند الحلاق، بعد ساعتين برجع له على 25، ف bye bye شعراتي. wow لقيت وز بالشارع يا شباب، طبعا شيء طبيعي تلاقوا هيك بالشارع. تعال شباب تعال اشرب عصير، خو ما بدكن؟ طيب تصطفلوا. okay هلا رح بتصير الساعة 5:20، فيعني رح يصير موعد حلقتي. رايح الحلاق وقول bye bye لشعراتي. هلا هني حلوين من قدام، بس تعال نجرب حسن. لا شو رايك؟ oui. oui؟ oui. يعني حلوين؟ oui. ما تمام بدي احلق بطلنا. لابس كنزتك على المقلوب ليش؟ ليش لابس كنزتك على المقلوب؟ ها؟ لك ليش لابس على المقلوب؟ بدل انا ابي اكل موز على المقلوب. wow محل حلويات، حبيت. شو هاد؟ في اشكال الوان، wow. بس ما بعرف اذا حلال ولا لا، ما راح اشتري شيء. wow لو بتشم الريحة كتير حلوة. يلا bye. هلا فتنا على الحلاق، يا سلام فاضي بس انا. bye bye شعري. هلا حتى طلعت عند الحلاق، هاي الفاتورة. فمن لكم شايفين حلاقة عجبتنا شوي، كل ما حلقت ما بتعجبني حلاقة حرفيا. يا صباح الخير، هاد تاني يوم، الجو جميل والعصافير تزقزق. What is this؟ طبعا هذا هو السوق اللي حكيت لكم عنه. يا سلام روائح جميلة يا جماعة. طبعا هذا الشيء كثير بعشقه، خبزتين بقلبه صوص. wow شوفوا هذا المحلى. طبعا بتسخنن وبتحط هذا. يا سلام ما احلاه، oh my God. يا سلام ما احلى الجو، هدوء وما في حدا. قلت لحالي خليني اطلع اتدرج شوي واتشمس. لانه هدوء والجو حلو. هدوء، الجو حلو، هدوء، ما في حدا. اوه خبطت الكاميرا. بس كمان وجهكم. hey yo، زمان ما لعبت رياضة. خلينا نعمل مثل هدول ما بيعملوا. كيف هيك؟ لا هيك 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 بيعملوا صح؟ ايوه هيك. hey yo man، what's up؟ 6 pack راح يا حرام، صار 1 pack. الله يرحم ايام لما كنت اصور مقاطع يوتيوب وارجيكم شوفوا 6 pack، كيف تطلع 6 pack bro. yeah راح هلا راح، انا بدي مين يعلمنا. في حدا اجى. لا اخي لحقوني، عرفوا اني انا هون بالحديقة، فانا تخبيت، ما بدي هون يشوفوني. سمعت صوت ركض، انا ما بعرف اذا هني ولا لا. هي عنكبوت ولي. ايوه ليكو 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 ليكو. يمكن شافه. لا هذا مو ابن اخي، طلع مو ابن اخي. توقعت انه ابن اخي بس لا، بس كأنه عرب، طلعوا عرب. فكرت ولاد اخي بس لا. ايوه عم يطلعوا علي، شكلهم عرفوني. هاي شوارع هولندا كأنه حارة صغيرة كلياتها هيك، وين ما رحتوا هدوء، ما في حدا، والأرض كلياتها هيك بلاط. عن جد wow. وإذا مشيت بنص الشارع عادي لأنه ما في سيارات. يمكن أنا سيارة. okay بمزح. أنا ما بعرف إذا في حدا عم يشوفني من الشبابيك، بس ما شايف حدا. أنا بمدينة فيها أشباح. oh my الله، حلوين هالبردات. عادي إنك تلاقي ورود وتفاح في كل مكان، شي طبيعي. نزلت فلوجين على التيك توك، وواحد من الفلوجات صرت احكي الهولنديين عربي، صرت احكي لهم اشياء. مثلا رح لكم واحدة من الاشياء والباقي خليه حصرة عشان تروحوا تتفرجوا عليهم. واحدة من oh my God سيارة، سبحان الله سيارة، what the hell. المهم واحدة من هالاشياء اللي صرت احكيها بال vlog، ابو عصام وين؟ الهولندي حكى لي I don't understand you، طلع حكينا انجليزي. ايه هيك صرت احكيهم اشياء وتهبل عليهم. شوف البحر ما احلاها. في بنتين قدامي عم يشوفوني عم اصور هيك، عم يقولوا هذا مجنون ولا ايه؟ كيف البحر خضرة، wow في بط، سبحان الله، what the hell. كله بسكليتات هون مثل ما حكيت لكم. شوفوا البطات محلها. اوف حاطة كلب بالعربية. مرحبا بطة. بطة؟ ممكن نتعرف؟ نتعرف شوي، بس شوي. طيب أنا اسمي حيدر، ممكن؟ بس شوي، هات ايدك. طيب قوموا نروح نتدرج، قوموا نتدرج سوا. انت اذا بتطلع بدك كسر عينك ولك. تعالي انت، ما بدك؟ خلص okay تصطفلي، بدور على غيرك. تعال تعال، okay خلص. ليش عصبوا؟ والله ما سويت شيء. شو بكن؟ سيلفي والبطة خلفي. هاي عم يبخ علي هذا قلب حية. شو هاد؟ شوفوا هاي البرندات كتير حلوة، عاملين هيك ويك بيت مثل اللعبة. كتير قصير الباب، بتقولوا بيت زنافر. شوفوا الطرقات. مرحبا، شو عم تطلعي؟ عم تطلع علي بدها تاكلني. كتير حلو المكان على فكرة. هالدوار حارة صغيرة كتير. شوفوا هالحارة كمان فيش أحد. فتلت حارتين ثلاثة ما في حدا أبدا. عم تطلبوا مني كتير في الانستغرام والتيك توك اني اصور فلوجات يوتيوب، وحيدر ارجع يوتيوب، حيدر ليش ما عم بتنزل؟ فانا كنت يعني بحب هذا الشيء، وهذا الشيء هو حلمي اني اصير YouTuber كبير. ف يعني مات الشغف فترة، بس بما انه عم يجيني كومنتات حلوة منكم واني ارجع انزل واني ارجع اواصل، عم ترجعوا لي الشغف اللي كنت احبه انا، الشغف التصوير، الشغف ال social media. ف حاليا عم اصور vlog لليوتيوب. انا صورت فلوجين تيك توك، بس هلا عم اصور vlog. صور وفتت بهاي الحارة، ما بتتوقع شو لقيت. احزروا شو لقيت، اكتبوا في الكومنتات هلا قبل ما اورجيكم. واحد، اثنين. سيارة مستر بن. What the hell، هاي فوت على غرفة النوم كتير صغيرة.